معكم حتى لل7 متاع العشاء. شوي اخر نمشيو لاخر التصريحات في ال récap، لكن قبل هذايا نمشيو للعبة الصوابع كالعاده. صوابعكم الاولاد، نشوفوا اني اكثر chroniqueur اللي ما عملش الحاجات هذوما. sinon فما commentaire عجبني، سفيان هذا العبدو قال سفيان هو الذكرى الوطنية اللي يحكيوا عليها، بحكم هكا عشت برشا حاجات وكل مرة يتفكر لنا حاجه. ما تردوش كبير زاد سفيان. في فترتين مو كل شيء صار، حتى الفيضانات صارت. خلطت عليه الفيضانات. الفيضانات، احداث الخبزه، احداث قفصه. الثورة العشرية كما تسوي أنت. استقلال. استقلال. ايش رديتو؟ خلطت عليه الاستقلال. يلا نبداو السؤال الاولاني. شكون فيكم، bon اسئلة سهلة اليوم، شكون فيكم ام بقات له قطع عزيز علي بجافيل؟ شنو؟ جافيل. اي تخرج تمشي معناها شكون فيكم امه بقات له قطع عزيز عليه بالجافيل؟ اي تصير. شكون فيكم هز فلوس من جيبوه من غير ما يقول له؟ يا بابا. يا ناري. بابا عنده فلوس عم وقتها. الصفر الكل. تفكر يا سفيان تفكر. قولوا هزيت هي. تفتوا في 3000 4000. صفر. تفتيف. شكون حل لنا بحث بابا كان دخل يدي الجيبه ونزل حتى 500 فرنك. حسبهم. الله يرحمه. ما نبحثوا الكل. صففتوا كذا. شكون؟ شكون فيكم ما حكى كمل يومي هو يمشي غادي بعد وبعد كده تمشي للاطراف الاخرى. باهي شكون فيكم ما حكى مع ال ex نتاعو من faux profil؟ سفيان ما تعرفش faux profil؟ ولا ما نعرفش حتى كيفاش نعملها منين. faux profil. faux profil قال لي. profil سميه عبد الحميد. ميكرو وليد. عبد الحميد. فهمت زعما حد يخرج عمين ويخدم يتكلم بعيد على الميكرو. كان ياخذ profil عبد الحميد داش. عبد الحميد داش. هي بعد اللقب يبدل بعد. donc ولا واحد فيكم bizarre. فما ما يقارب سفيان الداش يجي 30. ما تخافش ما تخافش. هذول الكل faux profil مش نتاعك. مش نتاعك. مش نعمل ما نعرفش. يعملوا لك مشكلة. ما تعرفش عليهم سفيان. يصيروا مشاكل. اشكي. سكرهم الكل. ولا اعمل سفيان داش officiel، عرفت؟ كيما المؤثرين. شكون والله عامل officiel في بالي. non؟ ليه تزيدها؟ نزيدها؟ نزيدها. OK. شكون فيكم déprime خاطر قصها مع حبيبه؟ ديك ال dépression العميقة تاع الصغر. في الصغر يمكن. يا سفيان بصفة عامة معناها. voilà شنو ولا درجه وهي تصير سبحان الله. ما حبيتش قبل bien sûr وكتبنا الشعر وممكن ما كلمتنيش حتى كان حتى نهاري. اما انت تخيلت وحدك. نشعر وحدي وكذا. نخترعك في خيالي وبيك نعيش. ايه ايه. نحن نكتب في الشعر يتنهد هو في الحاجة. حس بلاصتك. قابلتني في حتى بلاصتك. تنهد برا. باهي شكون فيكم خذا ال certificat هو مش مريض juste باش يدخل؟ اي زعما برشا عملناها برشا مرات. خذينا certificat وات. احمل ما البشر. تويك اكثر واحد كلكم قد 6 6 6 6. باهي شكون فيكم لا شكون فيكم كي تعارك هو l'ex قال رجع لي cadeau اتي؟ ما هزيتش cadeau ات اصلا. صحيت. شنو هو؟ ما هزيناهاش اصلا. ما هزيتش في ال lycée واحد قبل نهدوا cadeau ات احنا. ماكس cadeau ات هكا bracelet كذا في عيد الحب الجو ذاك. bracelet شنو؟ حتى نلقوا احنا تو خدمناها تشبيك ربا. قبل في جيبك مصروف 200 فرنك. صغير في ال lycée باش تهز bracelet تهز سلسلة. كعبه شوكولاتة باش تقول لها رجعي لي كيفاش تعمل؟ 100 قلوب رجعي لي 100 قلوب. صار هكذا كنتوا تتعاملوا. شكون فيكم لو ينجم يبدل ال domaine حاليا بالوضعيه نتاعو توا لو تجي فرصة لبرا؟ هكا وانت برا برا. 5 5 5. سؤال خايب. شكون فيكم صاحب l'ex بتاع صاحبه؟ لا. يهز صبعك. لا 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 ما صاحبش l'ex بتاع صاحبي ولا لا. شو تحلف؟ شبيك تحلف؟ mais c'est bon au fait نجموا نتناقشوا في هذا. نعم. donc كلكم قد تحلف وتتكتف وحدك بتكلم. لا هي غزرت لي عملت لي هكا قلت لها ولا لا. مش باهي تحلف راه. لا مش باهي يا اخي سبحان الله. وحدك توترت هكاك. انا تو توترت. خلينا نعمل شربه ماء. ما توترتش. تنجم تعتذر تو. لشكون؟ تقول راني غلطت وما كريش، وهي هو راهو من العينين باين، راهو باين شنو؟ تكون هي غرت بيه. jamais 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 كان صاحبة وليد محليك كذا من الاول مشى معاه علانية. ولا هذاك اللي يجي يصلح زعما عمري ما صلح منه، عمري ما صلح، عمري ما صلح بالحق، ما ندخلش منه تاع البنات ديما يعملوها البنات. لا حتى الاولاد تبارك الله. لا ما صلحوش، شو باش نوريها، صلحوش. واضح سي وليد السين. نمشيو فاصل وراجعين. ديما لاباس.